بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع كلمتي اليوم خطبة حجة الوداع. عزم النبي صلى الله تعالى عليه وسلم على الحج في السنة 10 من الهجرة، وأذن في الناس بالحج، فهرعوا من أنحاء الجزيرة حرصا على صحبة إمامهم وقائدهم النبي الأكرم صلى الله تعالى عليه وسلم. وقد كانت هذه الحجة حدثا خطيرا ولها أثر كبير في حياة المسلمين وفي تاريخ الإسلام. وكان هذا اللقاء فاتحة خير ونواة للمؤتمرات التي يشهدها المسلمون كل عام حول بيت الله العتيق. وتحرك الركب الميمون، ركب الإيمان والإسلام، أصدق ركب وأطهر موكب عرفته الأرض. تحرك الموكب الكريم آمنا مطمئنا إلى مكة المكرمة، وعشرات الآلاف من الحناجر المؤمنة ترتفع بالتلبية والتوحيد كلما نزلوا منزلا أو هبطوا واديا أو صلوا صلاة في الليل والنهار. وحين ظهر أول بيت وضع للناس في الأرض ارتفعت الأيدي وانطلقت الألسن داعية ضارعة: اللهم زد هذا البيت تشريفا وتعظيما ومهابة، وزد من عظمه ممن حجه واعتمره تشريفا وتعظيما ومهابة وتكريما وبرا. وفي يوم التروية خرج النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من مكة إلى منى فبات بها، فلما أصبح صار إلى عرفات وبها خطب خطبته الجامعة التي لخصت مبادئ وتعاليم الإسلام التي يتحقق بها الأمن والسلام والأخوة للمجتمع البشري قاطبة. وقد بدأ صلى الله عليه وسلم خطبته بعد حمد الله والثناء عليه بقوله: أيها الناس، اسمعوا مني أبين لكم، فإني لا أدري لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا بهذا الموقف أبدا. ثم أعلن صلى الله عليه وسلم أن الناس سواسية في القيمة الإنسانية المشتركة، وهم كأسنان المشط، وأنه لا تفاضل بينهم إلا على أساس كفاياتهم وأعمالهم، وما يقدمه كل منهم لربه ونفسه وأمته والمجتمع الإنساني. فقال: أيها الناس، إن ربكم واحد، وإن أباكم واحد، كلكم لآدم وآدم من تراب،
أكرمكم عند الله أتقاكم، وليس لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أبيض، ولا لأبيض على أحمر فضل إلا بالتقوى. وبهذا قضى الإسلام على الطائفية وأساليب التفرقة بين الطبقات وقواعد المفاضلة بين الناس تبعا لاختلاف شعوبهم وتفاوتهم في الأحساب والأنساب. وفي هذا المعنى يقول الحق سبحانه: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. لقد نقل الإسلام الإنسان من التعصب للقبيلة أو العشيرة أو البيت أو البلد أو الوطن أو اللون أو الجنس، وهذه كلها كانت تسود الجزيرة العربية، بل تسود وجه الأرض. نقلهم الإسلام من هذه الحدود الضيقة إلى الإنسانية الواحدة التي ترجع إلى أصل واحد. وهذه الاختلافات كلها كانت تسود الجزيرة العربية كلها. لا ينبغي أن يتفرق الناس ويختصموا، ولكن ليتآلفوا ويتعارفوا. وحين تقابل أبو ذر الغفاري رضي الله عنه مع بلال واحتد عليه أبو ذر رضي الله عنه وقال: يا ابن السوداء، غضب النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وقال: طف الصاع طف الصاع، أي تجاوز الأمر حده. ليس لابن البيضاء على ابن السوداء فضل إلا بالتقوى أو بعمل صالح. فوضع أبو ذر رضي الله تعالى عنه خده على الأرض وقال لبلال رضي الله عنه: قم فطأ على خدي. ثم أعلن المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم الحقوق والحريات المتعلقة بشخص الإنسان في ذاته وبدنه، فقال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام إلى أن تلقوا ربكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وإذا كان الإعلان العالمي لحقوق الإنسان الصادر عن هيئة الأمم المتحدة سنة 48 و900 وألف للميلاد قد ضمن حق الفرد في الحياة والحرية وسلامة شخصه، فإن الإسلام قد قرر هذه الحقوق قبل 14 قرنا، ولم تكن مبادئ نظرية أو شعارات، ولكنها كانت أوضاعا عملية. والحديث النبوي قد حفظ هذه الحقوق والحرمات قبل ذلك بقرون، وحرم أي اعتداء عليها. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. وقرر أن دفاع المسلم عن هذه الحقوق حق شرعي وواجب تمليه العقيدة. ففي الحديث النبوي الشريف
من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون عرضه فهو شهيد، ومن قتل دون مظلمته فهو شهيد. بل لقد قرر الإسلام حقوقا إيجابية للمسلم على أخيه، وقرر حق التضامن بين المسلمين، وألزم كل مسلم بالاهتمام بشأن الآخرين. جاء في الحديث النبوي الشريف: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. ولقد سوى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين العدوان على الحياة والعدوان على المال، وحذر ذلك كله. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. لقد كان الإسلام ميلادا جديدا للإنسان، فما قيمة الإنسان إذا لم تكن له حقوق الإنسان وكرامة الإنسان؟ خطب عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يعلم الناس حقوقهم تجاه الأمراء، فقال: يا أيها الناس، إني والله ما أرسل إليكم عمالا ليضربوا أبشاركم وليأخذوا أموالكم، ولكني أرسلهم إليكم ليعلموكم دينكم وسنة نبيكم. فمن فعل به شيء من ذلك فليرفعه إلي، فوالذي نفس عمر بيده لأقصنه منه. ابن العاص رضي الله عنه فقال: يا أمير المؤمنين، أرأيتك إن كان رجل من أمراء المسلمين على رعيته فأدب بعض رعيته، إنك لتقص منه؟ قال عمر: أي والذي نفس عمر بيده، إذن لأقصنه منه. وكيف لا أقص منه وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقص من نفسه: ألا لا تضربوا الناس فتذلوهم ولا تجمروهم، أي تبعدوهم طويلا عن بيوتهم وأزواجهم، فتفتنوهم، ولا تمنعوهم حقوقهم فتكفروهم. ولم يكن الأمر مقصودا على وضع قواعد ونظريات أو تقرير مبادئ، بل إن التاريخ الإسلامي لا يخبرنا أن هذه القواعد كانت منفذة أدق تنفيذ ومطبقة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفي أيام الخلفاء الراشدين وغيرهم في حياة المسلمين. وعلى كل الذين يستظلون بظل الدولة الإسلامية حتى عاش وتمتع به الجميع والسعيد في ظلها الجميع. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وحارث ابن القبطي الذي سابق ابن عمرو بن العاص فاتح مصر وواليها فسبقه فضربه ابن عمرو
فشكى أبوه إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فأقصه منه في موسم الحج وعلى مشهد من الناس، حادثة معروفة في تاريخ الإسلام. وفي ظل الإسلام الذي حرر الإنسان من الذل والاستعباد وأطلقه حرا كريما، جعل ذلك القبطي يغضب لكرامة ابنه المعتدى عليه ويدفعه الشعور بالحرية التي أحس بها في ظل الإسلام إلى أن يركب جملا ينطلق به من مصر إلى حاضرة الإسلام ليشكو إلى الخليفة وهو آمن في ظل الإسلام العظيم. بل إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه في هذا الموقف أعلن حقيقة ضخمة حين قال لعمرو: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا؟ ثم نظر إلى الشاكي وأعطاه الدرة وقال له: اضرب بها ابن الأكرمين كما ضربك. والإسلام يقرر أن الذمي في بلد إسلام له ما للمسلمين من حقوق عامة وعليه ما على المسلمين، وتطبق عليهم القوانين التي تطبق على المسلمين إلا ما تعلق منها بشؤون الدين، فتحترم فيه عقائدهم وشعائرهم. ثم أعلن صلى الله تعالى عليه وسلم تحريم الربا إلى الأبد، فقال: وإن كل الربا موضوع، أي مهدر، ولكن لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. قضى الله أنه لا ربا، وإن ربا العباس بن عبد المطلب موضوع كله. وبهذا منع الإسلام الاستغلال والاستعباد، وحرم عمليات الربا تحريما قاطعا، وجعلها من أكبر الكبائر، وتوعد مرتكبيها بحرب من الله ورسوله. يقول الحق سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. ولن تلتقي أبدا مع النظام التربوي الذي يقوم على الشح والأسرة والأنانية، فهو نظام يتصادم أصلا مع قاعدة التصور الإيماني ومع مبادئ الإسلام وأخلاقياته ومثالياته. ثم بين صلى الله عليه وسلم ما للنساء حقوق وما عليهن من واجبات لأزواجهن، فقال: إن لنسائكم عليكم حقا وإن لكم عليهن حقا فاتقوا الله في النساء واستوصوا بهن خيرا. ثم أمر بالاعتصام بالكتاب والسنة، فقال: وقد تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا أبدا. أمرا بينا كتاب الله وسنة نبيه. وإنكم ستسألون عني فماذا أنتم قائلون؟ قالوا: نشهد أنك بلغت وأديت ونصحت. فقال: اللهم اشهد اللهم اشهد. ثم قال: فليبلغ الشاهد منكم الغائب، فلعل من يبلغه يكون أوعى له من بعض من سمعه. ذلك هو حج رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم
وسميت بحجة الوداع، وبها أكمل الدين وشرائعه، فقد نزل عليه صلى الله عليه وسلم وهو واقف بعرفات قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فأين من هذه المبادئ السمحة ما تسير عليه أكثر الأمم في العصر الحاضر، إذ تفرق معظم القوانين بين البيض والسود من أبناء شعبها، وتحرص على هذه التفرقة في مختلف مظاهر الحياة وجميع أنواع المعاملات، وتخصيص مقاعد للبيض ومقاعد للسود، ومدارس للبيض يحرم على السود أن يدخلوها أو يتعلموا فيها، بل إن العمل الدائب في كثير من البلدان على إبادة الجنس الأسود والقضاء عليه. ومن أجل ذلك تضمن قانون هيئة الأمم المتحدة مادة تحرم عمليات الإبادة الجماعية للشعوب، وهي ما تزال حبرا على ورق إلى اليوم. وفي ضوء تعاليم الإسلام نرى أن تقرير الحقوق قد شمل الحقوق الشخصية والفكرية والقانونية والاجتماعية والسياسية، وأكد الحريات العامة والمساواة، وقد شملت الحقوق للرجال والنساء والأطفال والشيوخ وجميع الألوان والأشكال بلا تفريق ولا تمييز، فالكل خلق من تراب، كما شملت المسلمين وغير المسلمين داخل الدولة وخارجها، لأن البر في الإسلام معنى إنساني عالمي، كما شملت الأسير وأوصت برعايته. هذه مبادئ الإسلام في نظرته إلى الإنسان وفي رعاية حقوقه وحفظ ضروراته وصيانة كرامته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.